بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أذكر في هذا اللقاء عن سماحة الإسلام. جاء الإسلام ليكون رحمة للعالمين وهداية للبشر أجمعين، وقد وصف الله تعالى نبيه بقوله رحمة للعالمين، ووصف النبي صلى الله عليه وسلم نفسه بقوله إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة. obboleewwan kiyya yeroo gabaabduu tana keessatti wanti irra haasofnu waa'ee bal'ina yookaan laafina islaamummaati. Shari'aan islaamaa tun haddii guddaa yookaan fageenya guddaa hir'ina irraa jirti. Ugurimaanuu hir'uu takkallee of keessaa hin qabdu. Akkasumallee ilma namaa kanarratti waan ulfaatu takkallee hin finne. Sharaa'ii thaqiilaa, mutaxallabaata takliifiyyaa, sa'baa waan agartee namni dalaguu hin dandeenye, shari'aa ulfaattuu hin finne. Kanaaf samaha jechuun yookaan samha kalimaan jettu kun laafina, tolina, bal'ina, kennaa haddii hin qabne, muqaabila odoo eeggatuu hin taane, waan agartee namni naa jazaa yookaan harka naa deebi'a jedhee hin eegganne jechuudha. Kanaaf shari'aan islaamaa tuni waan silaa hir'uu taate, waan cinqaa taate, waan ta'abii taate hundarraa fagoodha jecha hir'inni tokkolleen isitti hin argamu. وقد تنوعت سماحة الإسلام بين سماحة المسلم بالمسلم نفسه وسماحة المسلم مع غير المسلمين. إسلام من كن سماهم من إسلاماتني هدود جدو مسلمني مسلمة laafuu fi jidduu ammoo muslimni waan nama muslima hin tahinitti laafuutitti nawwa'amtee jirti. Naw'iin duraa فمن سماحة المسلم مع نفسه تحفيز الهمم نحو التيسير واليسر في التطبيق العملي للأحكام الشريعة. همّا نما ككاسو غرمت غر لافنا غر تولنا أحكام شرع ربي تطبقوا كيست. ربي كأنك جل يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ربي شريعتنا كيست إسنت لافسوا في الأمل إسنت جبيسوا هم فعلوا. أكسم آية برا كيست يريد الله أن يخفف عنكم. ربي إسنر خففوا فعلا إسنت جبيسوا هم فعلوا جل. أكزما نبي ربي صلى الله عليه وسلم أكجدا محاسن إسلام كان يروها سهن أكجدا إن الدين يسر. دين كوني لا فادا. نعم، ولا يشاد الدين أحد إلا غلبه. ودي سبراك يستي نمني دين كان جبيس إسا هنجفة ماله هنفو جدا. كناف إسلام من نما متشددة متنطعة nama gartee waa qoqqotu, nama waa keessa gadi fagaatu halaakaan isa sodaachifte. halaka almutanaxxicuuna jedhe rasuulli sallallahu alaihi wasallam. namni gartee ahkaama keessatti haa ta'u, jecha keessatti haa ta'u, da'awaa keessatti haa ta'u, tashadduda qabu, ka liyuunaa hin qabne
وعدي كنا يوكا وعيد كنا صداك فميجرا كناف شريان إسلاما وهند كيست سمحا لافتولا شرائسي أحكام كيست صلاة صيام زكاة حج معاملة عامة خاصة كيستي ولينجرين نما كغرتك وليغلا حواس غوتو في أكا خاصة تلي لافتولا جتشا چنقان توكو إسي كيسن جرو كناف ربي نغرتي شريعة إسلامتنا كرانو غده نبيين صلى الله عليه وسلم إفنو غدن إسي كيسا چنقان توكون جرو تعبين توكون جرو أنفين توكون جرو مسلم أولين اللي غير مسلم أولين اللي غير مسلم يو جنو ور إسلام ما داف ركو هنكمني ور إسلاما جبني ور إسلاما هلول كيسة اللي أكما مسلم أولين لافنو إساني ولين اللي لافون برباتي سارة جتا أما مع غير المسلمين نما مسلم انتهي ولين هو أكم التلال شريعة الإسلام كفالة الحرية لكل إنسان في عقيدته ودينه نما هند عقيدة إسا كيست دين إسا كيست اللي حرية كنتف يوم الجل ربين كينا لا إكراه في الدين دين كيس أغرتي دركم ننجرو نمني تكو دركم أن كان متكو أمن سيسو نجرو كناف نمني تكو دركمان كإني فدين كمني أمنتي فرألو جتشون إندان تهمو جتشا مال قرأ مالي اتهمني إمبرسيسني إيغسي أمو أفهم إساتي فرأتا أكسم مالي تحريم التعرض لغير المسلم في دينه أو إرضه أو ماله أو نفسه أو نسله أكسم نما مسلما تهين اللي دين إسا كيست إسا تقون إردي إسا بليسون أكسم مال إسا فرأتشون نفس إسا تقون يوكا خرت إسا نسل إسا بليسون رورغمال كناف ربين كينا كجر وروت أغرتي مسلما تهين كنمو في مسلمان دينما هنكمني كولولا هنكمني كيست لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلونكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين ربين كينا كجر إسنين أورغو وروت إسنين هلول دين كيست كبيا إسنين باسين كدين كيسان الرا مو إسنين أورغين كيستي إسانتي تولا أولو إساني ولي نغرتي عدلي دلقو ربين إسنين أورغين إن الله يحب المقسطين ربي ورغرتي عدلي دلقو جالتا جل أكسم أما اللي حكمي كيست اللي إساني ولين عدلي تهون برباچي سارجتا مالف جنان ربين كينا كجر يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى إن الله خبير بما تعملون ربنا كجر يا أيها الذين آمنوا يا ور أمنتن نرجو أمستن كونوا قوامين لله شهداء بالقسط تها لابتو ربي نغرتي حقا نغرتي ربي لابتو تها لا يجرمنكم إسنين كاسين شنآن قوم جتون جبان توتا أمة تكون والجبون على ألا تعدلوا عدلي دلقوا أبو رتي سنين كاسين عدلي دلقا جتشا عدلوا عدلي دلقا هو أقرب للتقوى سنتو قرر تقوى ربي تتسين كليسا واتقوا الله ربي صدارنا إن الله خبير بما تعملون ربين كنمو وانسين دليدا نبيكا ومن سماحة الإسلام سماحة إسلام ما ترى تكفان صلاح ذات البين حال جدون ما تلشو فاتقوا الله وأصله ذات بينكم ربين كأنك جل ربي صدارنا وان جدو كيساني حال جدو كيساني تلشا يو ركين جدو كيساني تأرقمي تاعتي لا قل ليسا بك ركون جرتو ركوك أبدا جداني أكست والتلشا جل ربي طيب لما استقبال الناس بوجه بشوش وطلاقة الوجه تبسمك في وجه أخيك لك صدقة أكسم نما فول دريران فول إفان اتي رفو تبسمك يا رسول صلى الله عليه وسلم سيقاتون كانك في وجه أخيك فول أبوليس كيتي كيست سيقاتون كانك لك صدقة سيف صدقة هاجة كن اللي قرتي سماها إسلامات الرأي
إفشاء السلام سدفان سلام فجاسو والقول الحسن الطيب للناس جتش غاري جتش بريدا نمان جتشو أكم ربين كي نجر وقولوا للناس حسنا نما نغرتي وان غاري جدا أفريسا حسن المصاحبة والمعاشرة والتغادي عن الهفوات أكسم نما ولين حال غارين كلوك غاري ولين جراتشو وان هر إنته وان متوجة هرّا إجا قدي قبتو هم أرغن جل ديمو أبو هر إن نما بربادو أبو كانت نقجل شتيجة شنفة السماحة في البيع والشراء أكسم يرو غرغرنو يرو بنو كيست الله وليلافو رحم الله رجلا رسول ربي أكجل رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى نعم ربي رحمتها قولو نمتج أرجاته لافاته إذا باع ويتغرغرة الله وإذا اشترى ويتبتة الله وإذا اقتضى ويتنمر وكفلة الله كنمن جنك نججا جهيسا السماحة في الحوار مع المخالف نما واللبنين يولين تاني هاسيا إساولين اللي لافو الجانب وفي قدسوا ربني أكا غرتيني نمر رئيسو أكا هنتاني وفي كليساني ولين هاسه أكم رسول ربي دبة أكم ربي كي ناجر قرآن كي ستي وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين أكا نجر جري ربي نبي محمد وإنا نتي أو إياكم اسن لعلى هدى أو في ضلال مبين رسول ربي صلى الله عليه وسلم ودو إسان جلنا رجرات بيكان دبان دبتي ومن يكون جلنا رجرات ودو بيكان أكم جرانين نتي يوكا اسن qajeellu marra yookaan jallinna irra jirraa jedhama. Nuti qajeeloodha isin jallinna irra jirtan hin jenneen maaliif qalbii agarte isaanitti dhaafa ta'uuf jecha isaan haasaa keessatti isaanitti laafuuf jecha akkana jedhan. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين نتي يوكا إسن جلنا يوكا قجلما يوكا جلنا كيس جرا أجلني مالك نكون دوبا نما ولين هاسهن نما غرتي اسلام ما هنكمنه نما مرو متوكو يتي ولين هاسهن كاتلافو هاسا ججبا هاسا غرتي سريف تشيسو كيس اري وجچوني دبو اكني اس ديمه نما ولين هاسه وان ارني رجرو جلن الرجرو سن الر ديبسن تاسسو برباچسا جچانا كناف ربنا غرتي ور سماهما اسلاما كنا قبته نما اسلامته في كاسلام انتهين الله ويتدعوا قولوا ويتغرتي إرشادك النوف أكا شريعان إسلاما أكا غرتي سماها إسلام ما كان وصفمو أكا سماهان أما جنتوني وفكيسك أبدو كانت إسلام ما كانت نما يامي ورّا كيس جرو رتي ججبيسي ورّا إسلام من ألا جرو اتيامي ورّا غرتي جنة ملكه ربي إنها تاسسه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.